السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دائما على قناتنا IU.G. دوك في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا تمرين رقم 3 من الدرس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. دونك كنت درت دو زيكزيرسيس ان شاء الله نخلي لكم في لا ديسكريبسيون ولا راهم كاينين في القناه. ان شاء الله سيروا شوفوهم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو قال لك résoudre dans R étoile plus l'équation différentielle suivante. 2y' est égal moins y au carré moins 1 moins 1 sur x au carré moins 1 sur x au carré. بالمناسبة هاد جوج لي فيديوهات اللي درت دونك الفيديو الاول كان على لي زيكواسيون ديفيرونسيال لينيير والفيديو الثاني كان على لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بيرنويي. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال شمن ايكواسيون شمن تيب. اذا غادي نبداو ان شاء الله الحل سوليسيون ديالنا. دونك اول حاجه كنديروها باش نعرفوا التيب ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال كنحاولوا نخليو غير y' في هاد الطرف هذا. دونك هنا y' est égal نقسمو على جوج moins 1 sur 2 y au carré moins 1 sur x au carré moins 2 هنا هادي هي 3 ديالنا. دونك هنا غادي نشوفوا كيفاش كتكتب دونك y'. دونك غادي في اول لحظه غادي نشوفوها كتشبه البيرنوي فيها y على بويسونس 2. دوكا نقدر نقولوا بلي ان 2 هي الفا، ولكن بيرنوي كتكتب على شكل ax y بلس bx y على بويسونس الفا. حنا ما عندناش y هنا. دونك هادي شنو غادي تكون؟ غتكون دو ريكاتي. دونك y' كتساوي شنو؟ دونك كتساوي دونك عباره عن ايش؟ عن x y بلس b دو x دونك y au carré plus donc هنا au carré pardon ax au carré هنا b de x y plus c de x. هذه هي لا فورم جينيرال ديال ليكواسيون دو ريكاتي. بيان سور باغ ايدونتيفيكاسيون شنو غادي نلقاو هنا؟ غنلقاو بلي ان دو a دو x هي ناقص 1 على 2 b دو x ما كاينش عندنا هنا تيرم y اللي هي 0 سي دو اكس هي داك الترم اللي ما كيكونش y هو ناقص واحد لا 2 اكس او كار. صافي. دونك شنو غادي نقولو؟ دونك O3 est une équation différentielle de Riccati. وبالتالي غادي نعرفوا كيفاش غادي نحلوها، بما ان اول الاسم ديال اولا التيب ديال ليكواسيون ديفيرونسيال كيعطينا واحد النظره كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو ريكاتي. دونك اول حاجه قلنا في ليكواسيون ديال ريفيرونس ديفيرونسيال ديال ريكاتي خصنا نعرفوا شي سوليسيون بارتيكولير. دونك ليكواسيون ديالنا هي هذه y' ديغال moins 1 sur 2 y au carré moins 1 sur 2x au carré. مزيان. دونك كتقول لك ريكاتي واللي انك خصك تعرف واحد سوليسيون بارتيكولير باش دير شونجمون دو فاريابل. مزيان. دونك هنا كنشوفوا هنا y' هنا y او كاري وهنا عندنا شي حاجه على x او كاري. دونك بما ضروري خصنا شي حاجه على x او كاري. اذا شي حاجه الا ديريفيناها غتعطينا شي حاجه على x او كاري. دونك غتبقى لنا اذا نفترض بان هنا 1 سور اكس. دونك يا اما غادي تبقى لنا موا 1 سور اكس ولا 1 سور اكس. دونك غادي نفترض بان y1 est égal à 1 sur x est une solution particulière. هذه اللي هي O3 ديالنا دو O3 غادي نتاكدوا منها. دونك عندنا O3 ديالنا هي y' égale moins 1 demi y au carré moins 1 sur 2x au carré. هي O3 ديالنا يعني ضروري غتكون شي حاجه على x يا اما شي كونستانت ولا شي حاجه. حنا غادي نجربوا بواحد على x ونشوفوا واش غتخرج. دونك قلنا y1 est une solution particulière de O3 c'est-à-dire الى عوضناها هنا غادي يتحقق هذا المعادله. نشوف واش تحققها. دونك y1' est égal à moins 1 sur 2 y1 au carré moins 1 sur 2x au carré. نشقوا دونك y1 قلنا هي 1 sur x افترضناها، وبالتالي الى اشتقيناها تجينا هي moins 1 sur x au carré. الاشتقاق نحاولوا نعوضوها هنا. دونك
نشوف واش كتساوي moins 1 sur x au carré كتساوي moins 1 sur moins 1 demi y 1 au carré هي نرفعوا هذه au carré تولي لنا هي 1 sur x au carré moins 1 sur 2x au carré هي moins 1 sur x au carré égal إلا جمعنا هذه moins 1 moins 2 هي moins 2 sur 2 هي moins 1 اللي هي moins 1 sur x au carré هذه كتساوي هذه وبالتالي y1 égal à 1 sur x est une solution particulière de autre صافي ها هي solution particulière ديالنا من بعد ملي كنلقاو هاد solution particulière كنديرو changement de variable اللي هو دونك on pose دونك هادي شفناها في الدرس on pose y كتساوي هي y1 بلس واحد نوفيل فاريابل اللي غادي نخدمو عليه اللي هو غادي يعطينا ليكواسيون دو بيرنوي دونك من ريكاتي كنزلو البيرنوي هادي دائما بيرنوي ومن بيرنوي كنمشيو للينيير كنطيحو في لينيير الوغ دونك بلس زد دونك y شنو غادي تولي لنا هي 1 sur x بلس زد وما نساوش بان او 3 ديالنا هي y prime égal moins 1 sur 2 y au carré moins 1 هادي x au carré مزيان دونك هنا يكفي دونك هذه هي شونجمون د فاريابل ديالنا دونك هنا شنو خصنا نديرو اول حاجه خصنا نشقو y بريم دونك خصنا ما عندناش y ما عندناش y بريم اذا خصنا نشقو هذه وما عندناش y او كاري دونك غنرفعو هذه او كاري نديرو y بريم بعدا y بريم شنو هي الاشتقاق ديال هذه هي شنو هي موان هذه هنا x او كاري يعني هذه الشيخ ديال زد راه ايش فونكسيون دو اكس هي بلس زد بريم دونك هذه هي y بريم دونك y او كاري يكفي نرفعوا هذه او كاري اللي هي 1 sur x بلس زد دونك حاولوا تجبدوا ورقه سير باش هادشي ما تدوخوش او كاري اللي هي 1 sur x au carré plus 2 z sur x plus z au carré دونك عندنا y بريم عندنا y au carré شنو خصنا صافي يعني هذه غادي نغومبلاسيوها هنا وهذه غادي نغومبلاسيوها هنا وغادي تخرج لنا واحد ايكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو زد وبيان سور خصها تعطينا اون ايكواسيون ديفيرونسييل دو بيرنوي دونك غادي نكملو دونك هادشي اللي لقينا دونك غادي نغومبلاسيو هذه هنا اللي غادي تخرج لنا موان 1 sur x au carré plus z prime est égal moins 1 sur 2 y au carré اللي هي هذه 1 sur x au carré plus 2z sur x plus z au carré moins 1 de x au carré نحاولو نبسطو moins 1 x au carré plus z prime هنا تولي لنا هي moins 1 2 نا x au carré نجيبو هذه حداها هي moins 1 sur 2x au carré هنا تولي لنا moins z sur x moins 1 demi z au carré donc هذه moins بالتالي moins 1 sur 2x au carré moins هذه donc هي moins 2 sur 2x au carré اللي هي moins 1 sur x au carré مع هذه غادي تمشي دونك ضروري ملي غنديرو شونجمون دو فاريابل خصنا ضروري شي اختزال غادي يكون غادي تبقى لنا z prime égal moins z sur x d'accord moins 1 sur 2 z au carré مزيان دونك هذه هي غنسميوها مثلا او 3 بريم مثلا داكور دونك هذه هي ليكواسيون جديده اللي لقيناها وبيان سير خصها تكون اون ايكواسيون دي بيرنوي وفعلا اون ايكواسيون دي بيرنوي دونك او 3 بريم دونك هذه او 3 بريم علاش سي اون ايكواسيون دي بيرنوي حيت كتكتب على شكل زد بريم ايكال a de x z plus b de x z à la puissance alpha و alpha عندنا هي 2 و b de x هي moins 1 demi و a de x هي moins 1 sur x donc O3 prime est une équation de Bernoulli avec bien sûr avec lambda est égal à 2
دونك كيما شفنا في الفيديو السابق كيفاش كنديرو نحسبو كيفاش كنحلو الا كانت عندنا ايكواسيون دو برنوي. اول حاجه دونك نكتبو ليكواسيون ديالنا هنايا زد بريم تيغال موان زد سور اكس موان 1 سور 2 زد او كاري. دونك كنديرو شونجمون د فاريابل. دونك اون بوز هادشي شفناه في الدرس وشفناه في التمرين اللي سبق. اون بوز واحد شونجمون د فاريابل كيما بغا يكون u كيتساوي الفاريابل هنا زد 1 موان الفا. الفا هي 2 دونك u est égal بيان سور زد على بويسونس موان 1 هي 1 سور زد. ونفس الميثود اللي خدمناها بها هنايا كعوضنا y بدلاله زد، هنا عاوتاني غنطيحو في زد، غادي نخرجو زد وغنعوضوها باش نلقاو الفاريابل u. و e هو غادي يعطينا لينيير، ولينيير هي السهله اللي كنعرفو نحسبوها. دونك لقينا هاد ليكواسيون هادي اللي هي زد بريم ايكال موان زد سور اكس موان 1 سور 2 زد او كاري. قلنا هادي اون ايكواسيون دي برنويي. دابا ننساو كلشي نركزو غير مع هادي ديال برنوي. صافي ركزو مع هادي ديال برنوي. قلنا اون بوز بلي ان اون بوز واحد الفاريابل u est égal à z à la puissance 1 moins alpha اللي هي 2 est égal à 1 sur z صافي. دونك هنايا باش يمكننا نخدمو خصنا نسيبوزيو بلي ان z ديفيرون دو زيرو. صافي. وفي الاخير غنتاكدوا بلي ان واش z est égal à 0 اون سوليسيون سانغولير باش نجمعو مزيان. اذا نتاكدوا دابا دونك z est égal à 0. دونك 0 شقيناها 0 موان 0 على 0 دونك 0 ناقص 0 هي 0 دونك 0 est une solution singulière de O3. صافي. دابا pour z différent de 0 لان pour z est égal à 0 ميمكنش نحطوها شونجمون دو فاريابل. اذا u est égal à 1 sur z implique بلي ان z est égal à 1 sur i. صافي. نحاولوا نديرو الديريفي ديال z. z شنو هي موان u بريم سور u او كاري. z او كاري هي 1 سور u او كاري. دونك هادشي كامل غنغومبلاسيوه هنايا. دونك شنو غتجينا هي z بريم هي موان u سور u او كاري موان u بريم سور u او كاري موان est égal موان z شنو هي 1 سور i هي 1 سور i fois x موان 1 سور 2 z او كاري هي 1 سور i او كاري. دونك غنحاولو نضربو في او كاري باش نلقاو اي بريم. دونك هي موان u بريم est égal موان u sur x موان 1 sur 2. نحاولو نضربو في الموان باش نلقاو اي بريم هكا هي u sur x زائد 1 sur 2. وهذه راكم كتعرفوها نسميوها مثلا O3 دو بريم. صافي. هادي est une équation différentielle linéaire. صافي. دابا هادشي كامل pour z différent de 0. صافي pour z différent de 0. دابا حنا يلاه وصلنا لهنايا عاوتاني خصنا نكملو. ملي غادي نكملو غادي نجمعوها مع هادي z est égal à 0. مزيان. دونك هنا شنو غنديرو كاين دو زيتاب باش نحلو هاد المعادله هادي. كاين ليطاب الاولى هي لي ريزوليسيون سون سكون مومبر سيتادير هادي كنحيدوه عاوتاني كنشيرشيو على لا سوليسيون بارتيكولير. دونك بروميير ايتاب كما درنا في الفيديو الاول اللي هي solution sans second membre de O3 prime. C'est-à-dire U prime est égal à U sur X. عاوتاني هادي شنو كنسيبوزي في الاول جي دو Y اللي هي جي دو I هنايا. دونك هنا بوغ مثلا I ديفيرون دو 0 نخدمو I ديفيرون دو 0 غتجينا هي دي دو I sur I égal à دي دو X sur X. صافي. دونك عندنا هنايا دي دو اي سور اي ايكال دي دو اكس سور اكس. بيان سور اي دائما ديفيرون دو زيرو. ندخلو التكامل هنا والتكامل هنا. تجينا هنا هي الايلين فالو ابسولي ديال اي. صافي. هنا الايلين فالو ابسولي ديال اكس بليس واحد كونستانت. بيان سور هنا اي دائما ديفيرون دو زيرو.
ندخلو الاكسبونونسيال هي هادي كتساوي هي الفالور ابسولي ديال اكس الاكسبونونسيال ديال سي هنا اي ديفيرون دو زيرو. قالك ريزودغ سيغ ار ايطوال بليس سيتادير الفالور ابسولي ديال اكس يمكننا نحيدوها داكوغ. دونك القيمه المطلقه ديال اي كتساوي اكس الاكسبونونسيال ديال سي نسميوها لوندا. هنا اي بيان سي ديفيرون دو زيرو ولوندا علاش كنسمي اكسبونسيال ديال سي هي لوندا دونك لوندا كنسمي الار ايطوال بليس. دونك هادشي يعني غير كنعاودو داكشي اللي كاين. اذا الا بغينا اي هي نديرو بليس وموال لوندا داك القضيه اللي كنا كنديرو هي نسميوها كا اكس هنا اي ايكال ديفيرون دو زيرو هنا لوندا ابارتونون ا ار باردون كا ايغال ار ايطوال صافي. هادي بوغ هادي بوغ u différent de 0. Donc d'abord pour u est égal à 0. Donc pour u est égal à 0. Donc نشوفوا i واش بعدا عندنا هي هادي. Donc نشوفوا هنا donc u est égal à 0 صافي. Donc est une solution singulière de l'équation sans second membre de O3'. هذه هي تيغال 0 est une solution sans second membre ديال هذه هي هذه. لان الا درتي 0 الشقاق ديالو في الاول كنديرو جي دو اي اللي هي جي دو اي ديفيرون دو 0. في الايطاب الثانيه كنديرو جي دو اي تيغال 0 سيتادير اي تيغال 0. ملي كنجمعو كنستنتجو بان دونك إلا جمعنا u est égal à 0 et différent de 0 ها هي هادي مع هادي donc la solution générale de l'équation sans second membre de O3 prime O3 second et u bien sûr est égal à k de x avec k كنسمي ما كاينش هنا ايطوال حيتاش u est égal à 0 R. Donc هذه هي l'équation هي la solution générale de l'équation sans second membre. Donc عندكم واحد القضيه في الاول كتبداو بريكاتي بدينا بريكاتي ياك كنمشينا للبيرنويي من بعد مشينا لينيير. دونك من بعد ملي كنلقاو لينيير كنطلعوا البيرنويي عاوتاني كنطلعوا الريكاتي باش نلقاو السوليسيون جينيرال. دونك هذه هي القضيه ديال هاد الريكاتي البيرنويي لينيير كنمشيو للبيرنويي من البيرنويي الريكاتي وكنلقاو سوليسيون جينيرال. دونك دابا دونك هذه هي لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون سون سكون مومبر. دابا خصنا نقلبوا على سوليسيون بارتيكولير ديال هذه. شنو قلنا هي بحال نديروها مثلا اي بي تيغال كا دو اكس صافي كا دو اكس بيان سور كا سي اون فونكسيون دو اكس غنديرو دونك اي بريم est une solution particulière de O3 prime c'est-à-dire u prime est égal à up sur x plus 1 sur 2. نديرو الشقاق مباشره تجينا هي ك بريم اكس plus k est égal kx sur x اللي هي k plus 1 sur 2. هادي غنضربوها مع هادي دونك كتولي لنا هي k prime x est égal à 1 sur 2. وبالتالي بما ان x كنتمي ل r بليس يمكننا نجيبوها للمقام هي k prime est égal à 1 sur 2 1 sur x k prime هي d 2 k sur d 2 x égal à 1 sur 2 1 sur x. donc هنا d 2 k est égal à 1 sur 2 d 2 x sur x صافي. نحاولوا ندخلوا هنا التكامل جينا هي k هي 1 sur 2 الالين ديال x في الحقيقه هي الالين فالور ابسولي ديال x ولكن x بوزيتيف بليس واحد الكونستانت هي 0 ما كنكتبوهاش بليس هنا كونستانت اللي كتساوي 0 صافي. دونك دابا صوبنا كلشي دابا ك هي هادي وقلنا بلي ان يو بي هي ك فوا اكس يعني يكفي نضربو هادي في هادي اللي تعطينا هي 1 sur 2 اكس الالين دو اكس. هذه هي هذه هي يعني سوليسيون بارتيكولير وهذه فين هي هذه هي لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون سون سكون مومبر.
وانا كنزيدو هادي على الاخرى باش كتعطيو سوليسيون جينيرال ديال او 3 بريم صافي. دونك نديروها هنايا، دونك نديروها هنايا ماشي مشكل. Donc, la solution générale de O3 de prime est اللي هي bien sûr ديال الفاريابل ديالها هو U، هي شنو؟ هي la solution sans second membre اللي هي Kx plus solution particulière اللي لقيناها هي هاد 1 sur 2 x ln x، هي 1 sur 2 x ln 2x. Bien sûr ناكا appartenant à R صافي. حنا دابا لقينا هاد لينير، دابا غنمشيو لبيرنويي. حنا دابا غادي نمشيو لبيرنويي. دونك دابا غنمشيو لبيرنويي. دونك الا عقلتو ليكواسيون ديال بيرنويي هي زد بريم. دونك شنو كنقولو؟ دونك لا سوليسيون جينيرال ديال شنو هي؟ او 3 بريم دو او 3 بريم. هادشي كامل يعني ما كيهمناش، كيهمنا حنا نقلبو على إيكغيك، ولكن بشويه بشويه كنلقاو إيكغيك. دو او 3 بريم هي شنو لقينا هادي شنو لقينا؟ دونك لقينا داكشي كتبو في هاد الورقه هادي. دونك لقينا زد 1 ايكال 0 سون سوليسيون بارتيكولير بور زد ديفيرون دو 0. شنو عندنا بور زد ديفيرون دو 0؟ عندنا اي ايكال 1 سور زد صافي، لان هنا قلنا زد ديفيرون دو 0 اللي حنا بغينا دابا زد اللي هي 1 سور اي. دونك زد كتساوي 1 سور اي، هي هادي هي 1 سور kx بلس 1 سور 2 x ln دو x. بيان سور هنا غتقول له k كينتمي ل r و kx زائد 1 سور 2 x ln دو x ديفيرون دو 0. ها دابا لقينا ديال بيرنويي. دابا ندير ريكاتي صافي. هنا دابا كندوزو للريكاتي. دونك لا سوليسيون جينيرال دو او 3 اي شنو لقينا هذيك سوليسيون بارتيكولير خصنا نديروها y 1 اللي في الاول درناها. نشوف واش نلقاو هنا اللي هي هادي ها هي y 1 سوليسيون بارتيكولير كنديروها ايكال 1 سور x ياك و y شنو شنو سيبوزينا هي زد بلس داك y 1 اللي هي زد بلس y 1. دونك نديرو y 1 هي عقلو مزيان درنا في الشونجمون دو فاريابل y ايكال y 1 بلس زد صافي. y 1 هي هادي هي 1 سور x بلس زد هي هاد الشيء، يعني شي كيعطينا شي هي زائد 1 باردون kx بلس 1 sur 2 x ln 2x. بيان سير هنا نفس القيم k appartenant à r و kx زائد 1 sur 2 x ln ديال x ديفيرون دو 0. دونك هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا، نتمنى تكونوا استفدتوا. دونك هذا الفيديو هذا كان مزروب شي شويه، المهم ماشي مشكل، نتمنى تكونوا استفدتوا شي شويه من هذا الفيديو هذا. دونك اللي ما فهمش شي شويه يحاول يشوف الفيديوهات الثاني والثالث، لان هادشي هذا غير تطبيق للفيديوهات الثاني والثالث. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ومع درس جديد ان شاء الله.